أيها السادة، كما من المعروف لديكم أن عادة أسلافنا تجري منذ أول يوم أنهم كانوا يسندون الرئاسة إلى مثل هذه الحفلات العلمية والدينية إلى رجل فائق في العلم والعمل كليهما، لتنتهي الحفلة تحت رئاسته بأحسن ما يرام. فعلينا أن نولي رئاسة هذه الحفلة الميمونة إلى العالم الرباني فضيلة الشيخ عارف بالله المقري محمد أمين، حفظه الله ورعاه وأطال الله بقاه. فالمرجو بأحد الإخوان من عبد المجيد أن يؤيد هذا الاسم الأجدر برئاسة هذه الحفلة، فليتقدم مشكورا. السلام عليكم. إن الاسم الذي عرض لمنصب الرئاسة هو جدير بالرئاسة، شخصيته جامعة للعلوم والفنون العقلية والنقلية القديمة الجديدة، ومحيط بجميع أوصاف الكمال والرئاسة العلومية والشرعية الصوفية. فلذا أؤيد مني ومن جميع شركائي في هذه الحفلة للنادي العربي الأدبي تأييد بليغ. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al Wahid channel.